أبزات نبرة لازلخ عالم نزخون يخون سب تحت يتبل وانو زكالو لجو سب عدا أي قبلون زبل مسالاتات أبوتات أبي حقيز حزيو نسخاب على خازي خبركا يومن النتكا كالو السبات كخبرو الكا فتسينكا يتسبه كاب زخون سبن العلن كدم زخون سبن نايقزار اسخاوا غان كبرتن اتفلتلو نسخاب على خيخا كابا خاقت إلام زواج حسابات نسخاب على خاب زعبار اسخا زلكا رأيهم قبلو سلازي بسنك قبلون يوميلكا فقر مهاب كبر مرعين ويدما بتحتنا مغرابن بزخون يخون كونتات رأسخات حيدكا أي ترأي بفلا بالزمن زي تحت كتاب الكلخا زواج حسابات رقيصو مخي حلف مبر أو اشتخازو اللو فقرن تحتنان كم اوان كبرن مرعي قزيه يبلو من نسبات كبر مهابن فقر مرعين كل نجار بتحتنا كخون ناي كل قزيه تقبارات كان مللاي مننت كان كخون يقبع يخون مبر إزوم نجارات مننت كان كبرخان بزا تحت منقد ختقورو يبلكم أنا مالتي مغنياتو تحتنا ويكا نسبات مخبار نرأسخا تحت مبالن ويكا أواقخا مقدالن كل التفتصيمو مستفالالوي نجارات يوم أبزور يخا استفالاليو عين السبات كهلو يخول يوم بفلتات زولتخا بهافتي زولتخا بتريت زولتخا بمغنيات هابتو من آتاوي من أنا مابرو من زولتخا بعدم زولتخان وعلتا زقبرو الكان حلفتي سرحخان كالوتن بزحات كهلو يخول يوم سلازي نزوم سبات تحتنا خان فقر خان ويكعا أخبرات كان اتقلت اللي منقدي نانا جزار اسخا كبري واقازة تحت كخون يبلون زوم سبات زيوم نعاخا زلو مرأيا زخون خون يخليو كخبرو خا يخوليوم ويدما كنعقو خون يخوليوم زي أب عمرهم زلنا قريبر نعخا أي ملكة كانيو أرأيهم قداماوي ويكا وصاي سلازخونا نسخا بعلخا كساع زي فقد كالو أغاخا زمتووص الوايلن قناخا نسخا بعلخا بزعبا رأسخا زلكا قمت أزي وسان قدايو نسابات كتكونو خلقهم كم ود سب كابزخونا سب كم زي تتحتو مول امنت كلوكم يقبع إثم قدم إلي تغسكوهم ناي أنا برافل الليات قزياو إيوم ناي صباح حيوتكا انتاي كخون كم زخالي في اللتنيو قزي نقوسيو كده اللي سعر كده اللي دماء يشيم لعل يبلن تحتون يبل اتلعل ويتحت زي يبل تي كافة تارس تعدل كاي سب أو النتكا ترحيو كي رسح دمانه حلوه نسخا قرات كساع زخونكا امنت كساب زلكان بتقهات كساب السرح خان قداي قزين بر لعلم بالكا معواتكا أي ترفنيو تلزي نمان نمسب تحت أي تبل ناي قزار اسخا كبري أصني أخا محاز أب هوت كانت خيرني عاوت كعزو قدامي تسقمت مخانا ختفلت يقباكا ناي قزار اسخا واقع مفلاتكا كابوش تغاز فلفل ناي بقعت لعلنا سميعت سلازخونا نخلو زمدناتات كان وسانتات كان مسارت ينبر نرأسخا تهبو قمت بزعبا رأسخا زلك حفشاو قنقاميو إذا قنقام زيدما بأونتاوي ويكا ألوتاوي التحساسبا يقلت رأسخا تحت التبل تخنكا نرأسخا زلكا قمت تحتيو مالتيو زيدما أب رأسخا زلكا تأمانت كم زدفون نايقزا رأسخا علامة بزي فرحي كاب مسعاب كم التغطى بينقركا نرأسخا زلكا قمت حيال كخون كلقن برأسخا تأمامين كان كيقاتات يتفرحن كم أون بفرد خالوت كي فرحخا بتبعات ناي قزار اسخا كبرتاتن سعرتاتن تقلز تغليخا كمون بفرد خالوت كي فرحخا كي تشماغ كان بتبعات ناي قزار اسخا كبرتاتكا سرعاتاتن تقلز تخل بملؤنات دما نابني هوتك عوت تقسقس بزحات سبات مسكالي سبات رؤسهم بمود دار كي تردهم رؤسهم ناي متحاز حمامن ابدأتن وشتي يأتون يودكن محبرهم مرة خابطات ويكا السوشيال ميديا أبزوري زلو عالمن ناي كالوت سبات نتيز تعوتو لطرح زخونا كفال هيوتهم يريو هيوت دما مستنايتي كالوت سبات الدراما زمسل عوت يوارادرو بزي مسارت زي مسرق سومنا مباس يعتو مس كالوت كنا تاطورو خلو اخو ليكونكن عدلنياو نيكونكن كعوت زخل سبيكونكن نايب زبل نرأسخا ناي متحاتة تحساسبا يعتو بومتن دما اتني رؤسهم زلون قمت يقودل واقوم دما مسكالت بمود داري قمتوان يتحتوان تسعرتوان يخونو دحريو دما كم تقدم ازتقسكوه كل سب النار قوزهم يحلف سلازين رأسخا مستناي تمالي من النت كامبر مزخونا سب كتوارادر انت دافتينكا كتعوتلو ابزي تخيل كوينات نخيتاتو سلام كان خيتفين ابيد كازلو نخيو ودغن نرأسخا قال اتولع ناي كزار اسخا خبر محلا مالت كاب كلنا نعلي مسكالو السباز زلك كاركب توعين دلدولن درت مسمر مقوار مالتيو
ደረት ምግባር ማለት ሰባት ከመይ ገይሮም ክሕዙኻ ከም ዝኽእሉን ከም ዘይኽእሉን ብንጹር ምቕማጥ ማለት እዩ። ርእስኻ ትሕት ዘይተብል እንተደኣ ኮንካ ንዓኻ ረብሓታት ዘይብሎም ዝምድናታት ኣይትቕበልን ኢኻ። እዚ ጥራሕ ዘይኮነስ ኣብቲ ንርእስኻ ዝጎድእ ወይ ከዓ ዘዋርድ ኩነታት እውን ኣይትጸንሕን። ደረት ምግባር ማለት ንውልቀ ረብሓኻ ጥራሕ ምሕሳብ ዘይኮነስ ስነ ልበናውን ስምዒታውን ጥዕናኻ ምሕላው ማለት እዩ። ሓደ ግዜ ኣብ ህይወትካ ዘጋጥሙኻ ስዕረታት ምኽንያት ዋጋ ከም ዘይብልካ ጌርካ ክትሓስብ ትኽእል ኢኻ። እዚ ልሙድ ስነ ልቦናዊ ግብሪ መልሲ እኳ እንተኾነ ብሓደ ኣጋጣሚ ስዕረት ምስ ሙሉእ መንነትካ ምትሓሓዝ ግን ዓብዪ ጌጋ እዩ። ነቲ ስዕረት ከም ዘይተፈጠረ ጌርካ ሙሉእ ብሙሉእ ክሓዶ ማለት እዩ ዘይኮነስ ከምቲ ትምህርትን ከም ኣካል ዕቤት ጌርካ ተቐበሎ ማለት እየ። ነፍሲ ወከፍ ስዕረት ሓድሽ ነገር ንምምሃርን ካብ ናይ ቀደም ዝበለጸ ንምዃንን ዘለካ ዕድል እምበር ዋጋኻ ዝውስን ናይ መወዳእታ ሚዛን ኣይኮነን። ካልኦት ድማ ንስኻ ብታሪኽካን ባህልኻን ብኽእለትካን ኣተሓሳስባኻን ፍሉይ ኢኻ። ነቲ ናይ ገዛ ርእስኻ ፍልይ ዝበለ መንነትካ ምኽባርን ምቕባልን ምስ ናይ ርእስኻ ክብሪ ወይ ከዓ ሰልፍ ሪስፔክት ብቐጥታ ዝተኣሳሰረ እዩ። ርእስኻ ምስ ካሊእ ሰብ ክተመሳስል ክትፍትን ከለኻ ነቲ ብፈጣሪ እተዋሃበካ ህያብ ዕሽሽልካዮ ኣለኻ ማለት እዩ። ነቲ ናይ ገዛ ርእስኻ መንነት ኣብ ልብኻ ክትፈትዎ ኣለካ። ዋጋኻ እውን ትሕተይ ተብልን ኣይትሕስርን ኢኻ። ኣብ ህይወት ቀንዲ ዕላማኻ ብናይ ካልኦት መዐቀን ምንባር ዘይኮነስ ናይ ገዛ ርእስኻ ፍልይ ኣሰር ምግዳፍ ክኸውን ኣለዎ። ገለ ሰባት ርእስኻ ትሕት ዘይምባል ምስ ትዕቢት ወይ ዕቡይነት ከደናግሩኻ ይኽእሉ ይኾኑ። ኣብ መንጎ ክልቲኦም ዘሎ ፍልሊ ኣዝዩ ሰፊሕ እዩ። እቲ ትኽክለኛ ትሕትና ዕላማኻ ብናይ ካልኦት መዐቀን ምንባር ዘይኮነስ ናይ ገዛ ርእስኻ ፍሉይ ኣሰር ምግዳፍ ክኸውን ኣለዎ። ገለ ሰባት ርእስኻ ትሕት ዘይምባል ምስ ትዕቢት ወይ ከዓ ዕቡይነት ከደናግሩኻ ይኽእሉ ይኾኑ። ይኹን እምበር ኣብ መንጎ ክልቲኦም ዘሎ ፍልሊ ኣዝዩ ሰፊሕ እዩ። ትኽክለኛ ትሕትና ማለት ናይ ገዛ ርእስኻ ዋጋ እናፈለጥካ ንኻልኦት ምኽባር መንነት ካልኦት ኣሚንካ ምቕባል እዩ። ናይ ርእስኻ ክብሪ ማለት ድማ ካብ ዝኾነ ይበልፅን ካብ ዝኾነ ድማ ኣይትሕትን ዝብል ሚዛናዊ መረጋገፂ መሓዝ ማለት እዩ። ንመንነትካ ትሕት ዘይምባል ዋጋኻ ዘይምርካስ ማለት ንኹሎም ሰባት ብመዓርነቶም ናይ ገዛ ርእስኻ ዋጋ ከይጉደልካ ምስ ኩሉ ብመዓርነት ምንባር ማለት እዩ። ስለዚ እቲ መዓልታዊ ትውስኖ ውሳነታት እትመርጾም ዝምድናታትን ንርእስኻ ዘለካ ረኣያን ኩሉ ንኸኽብረካ ክሕሉ ክኸውን ኣለዎ። ርእስኻ ክብርካ ምንባር ማለት ኣብ ህይወትካ ዝለዓለ ዕግበትን ሰላምን ብስለትን ዘምጽእ መንገዲ እዩ። ስለዚ ናይ ገዛ ርእስኻ ዋጋ ፍለጥ፣ ነቲ ፍሉይ መንነትካ ኣኽብሮ፣ ብትብዓት ንምንባር ድማ ወስን። ክብራት ተኸታተልቲ ሳዕ መወዳእታ ስለ ተኸታተልኩምና ብኽብሪ ነመስግን። ኣብ ዝቕፅል ንዝፍኖ ቪድዮ ብቐዳምነት ንኽበፅሐኩም ቻነልና ላይክ እና ሼር ብምግባር ቻነልና ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ብምግባር ናይ ቻነልና ቤተሰብ ንኽትኮኑ ሳዕ መወዳእታ ስለ ተኸታተልኩምና ኣብ ዘለኹም ሰላም ኩንለይ ቻው።